بسم الله بسم الله. Merlan. اسلام، يا اسلام، يا اسلام، جبنا les prix حبيبي وارواح. زيايا فريها باش نروحو يا اخي. La bouillabaisse المرصيد 48 mille كيما وعدتكم امبارح، مازال شوية مرصيد داخل. D'accord. المرصيد 48. جيبوا لنا les prix، شوف ال prix تاعك هنا. خاوتنا على السلامة 22 مشاهد. Voilà le merlan local, le grand pageot. الله يبارك ما شاء الله. Les pagres خاوتنا تاع 9 كيلو، 8 كيلو، 7 كيلو حاضرين. Dentis 4 5 كيلو 260. اخ اسلام ياه. Voilà هنا 240 240. شيخنا الاخضر بارك فيك خويا حسين. ها la pièce خويا، ها la pièce، خيرات الله وها الاخضر الفرماش. الضوء قدامي لازم نجبد عليك خويا الاخضر، انت لا تجيب بالي. جبنا سبادون اخضر حطوه في هنا وين هبط شوية رايه، استفاد شوية grand pageot. هنا les pagres plus merlan local plus dentis. Voilà 220 من ندير 220 سومو هادي 160 يا اخي. Voilà اسلام السردين اليوم 50 60 الف. شنو ما كانش السردين شباب اليوم خويا اسلام، صدرك يا مري يبارك فيك. ندعمك خويا حسين، جيب الدراهم وروح خويا، كي دعمني انت تهلا فيا بالسوام. امين عبد الرحمن هليل تعيش. Dorade grise حبيبات merlan local grand pageot خشين على حبه. حط 70,000 هذيك. Poulpe moyen. لا لا كاين، سقسي موسى، سقسي موسى. ال sépia خشينا على حبه. Voilà ال sépia راهي خشينا على حبه. عبد الرحمن هذا ال live كان خفيف باش نعلموكم بلي مفتوحين الجمعة مساء الى غاية 7 تاع العشية. لاباس جمال، جمال الله يبارك فيك خويا. Le grand poulpe ايضا حاضر متوفر. La raie guitare موجودة. La bouillabaisse قلت المرصيد 48. ماشي اليوم خويا يا حسين. مرحبا جمال، ابعث لي les prix تاع الشريه الاخرى ما تساهل ونحي فيهم كاع 200 200 كاع خسرت فيهم. كاين المرصيد رضوان 48 profitez. Petite dorade sauvage plus marbrée plus pageot. وهذه الدرقه كما يقولوا خاوتنا ناس الدلس. La raie 160 160 sépia. شوية ما كاينش صادق. لا لا جيب لي خويا سباطة من هي. كاين la crevette royale plus la crevette moyenne loup de mer espadon بالبياسه 150,000 الكيلو. Petite sépia et la dorade. جيب ال sépia هنا من الفوق، جيب ال sépia، جيب هذيك لهنا، جيبها، حط واحدة هنايا، حط واحدة هنا، واحدة حطها بين ال pagre وال dorade sauvage. هذه 150 كيلو 150 mille. راني في ولاد موسى وكاين في الكرمة سفيان مراوكي. كيف كيف خويا سفيان، شوف واش خصك قول برك. يرحم والديك فيصل، يرحم والديك خويا العزيز. بازار تاع les pièces خويا، بازار تاع les pièces حبيبي. او les pagres، les dorades roses page، كاين حتى في 800 غرام في la pièce. la dorade sauvage بداها من 600 غرام حتى الكيلو وطل. rouge دروش، les dentés شابين، les pagres، les badèches، loup sauvage، vrai thon، Saint-Pierre، ال denté، la dorade grise، les grands pagres، ال merlan local، pageot خشين على حبه، les espadons bébés par pièce، ال poulpe، ال sépia خشينه، ال sépia كمال 160 الف الخشينه هذه. ال poulpe عندي 70 وعندي 100. خليفة ما مزيان، تفضل اخي اسال. فيصل poissonnier، هي راهي سنة اخر السنه، راه غالي الشيء، والا نتهلا فيك كامل. قال 70,000، 70,000 poulpe هذا اخي، petit poulpe هذا. هذه يديرها 75 كامل، بلا ريغيطار بلا بويا باس. امير امير، الطونه موجوده. واش من thon؟ thon en tranche ما كانش en tranche. هذا المرصيد درنا له سومه اليوم في المعقولة 48,000. وشنو هنا 120، هنا هذا الصرف واسمه 130، 130، هذا كان 150، ديرو 130. حوت l'élevage كاين ال loup وال dorade، هذا ما كان اخي، ال loup وال dorade هذا ما كان. كمال صغير ال poulpe تاع 70,000 اخي، petit poulpe mais مليح، ولكن نفضلوا يجي طري زيادة marbré plus sar plus dorade sauvage moyen. la raie يدير لها 100,000، هذه لها 100,000، هاي 1000 دينار. شوف ستفها هنايا وحده قدام خوتها، و l'espace هذا جيب حط لي فيه ال loup. ال loup خاوتنا كان ب 160، درنا له 130. جيب ال loup حطوه هنايا. la petite sépia سيبيونا، ورقم الهاتف 57 91 91 91 91. la crevette كاين ومازال زيد تجي. ال loup de mer، la petite sépia خاوتي grillée، هادي grillée قوة القوة. et la dorade d'élevage بال prix تاع 109,000 toujours، la dorade 109,000، 109,000 كما كنا حكينا وتكلمنا. ال loup de mer ماشي 1500، 1600 كما كان 130,000. ال loup وال dorade خويا بزيان، ال loup وال dorade اللي ترباو برك. اسماعيل rasoir خلاص خويا، ما كانش كيما كيلو ولا 2 كيلو تباعو. voilà هذا هو، هذا هو امير امير. هذه 48,000، هذا المرصيد 48,000. voilà او sépia خشينا، petit poulpe، grand poulpe، و la pièce راهي خيرات ربي. ها la pièce قلت راهي خيرات ربي، grand pageot، les pagres، les merlans، les dentés، Saint-Pierre، كذا la sole، le vrai thon. voilà dorade grise، السريولا، ال badèche، loup sauvage، Saint-Pierre، les pagres plus les dentés، les pagres toujours calibre moyen، la dorade sauvage et le rouge دروش. voilà يرحم والديك يا اخي الكريم. وشنو هادو تبعين لهنا 40 منا لها منا ولا هنا؟ وشنو 260 كيف كيف هديت la plaque عندهم تاع 260. رمزي السعر تاع مدام اسعد موجودين خويا. voilà والدي والديك يا اخي، مرحبا بك، على سلامتك واهلا وسهلا. نقول خوتي مرحبا بكم وعلى سلامتكم. الاخضر خويا دير لي رايه هنايا، رايه وحده، وجيب لي ال loup ديرو هنا في الوسط 130 مع هذه. نحيت شو الحمراء كي تروح للهيه. يما على السلامة امي الحبيبة، مرحبا. السلام عليكم. وفيك بارك الله خمسي. السلام ورحمة الله وبركاته. اياد حكم، مرسى تاع البحر ما يترباش اخي الكريم، ما يترباش المرسى. voilà نقول خوتي مرحبا وعلى السلامة واهلا وسهلا، نشوفكم بخير، الله الموفق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.